السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع وصفة جديدة نهار اليوم. جبت لكم شرائح دجاج على شكل شرائح رقيقة، وفرسيتهم بواحد لماغينات ودرت لهم صلصة حمراء حتى اكتشفوها معي الوصفة نهار اليوم. بزاف بنينة وسهلة في رمشة عين راح توجدوها ان شاء الله. تعجبكم هذه الوصفة وتكتشفوا معايا مقاديرها فيما بعد. الى الملتقى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مع وصفه جديده كما عودتكم كويزين ام شيماء. جيتكم اليوم بوصفه بزاف سهله وبسيطه ان شاء الله تعجبكم يا ربي. جبت لكم طبق تاع ديرولي تاع دجاج محشيين بواحد مارينات، راح نديروا لهم صلصه عوج ان شاء الله تعجبكم. عندي هنايا دجاج، صدر دجاج قطعته هكا شرائح طوال وفتحتهم فتحتهم بالمطرقه هكا شرائح طوال وفتحتهم بالمطرقه. اللي قعدوكم لي شيت هذوك قطعوهم ديدي هكايا وخلوهم دو كوتي. واش عندي تاني؟ راح ندير هذيك لا مارينات، نحط هذاك الدجاج دو كوتي. عندي هنايا بغا ميكسور، نحطهم بغا ميكسور. عندي فيها معدنوس، عندي فيها معدنوس هيك. عندي فيها فروماج رابي هيك، نحطهم كامل في البغا ميكسور. وعندي ملعقه تاع مايونيز، ملعقه كبيره هيك. عندي فيها ملعقه كبيره تاع زيت زيتون. عندي فيها ملعقه صغيره تاع توم، ملعقه صغيره تاع توم. راح نخلطهم نضربهم كامل بالميكسور. نضربهم ونرجع لكم. هذيك بعد ما رحيتها، هذه كيفاش تولينا هذيك كريمه، تولينا على شكل كريمه كما راكم تشوفوا فيها. نخلوها على جنب. نرجعوا لهذاك الدجاج نجيبوه معنا. هذاك الدجاج راح نتبلوه بشويه تاع زعتره. راح نتبلوه بشويه تاع زعتره. نسيو ندخلو له كامل. هذوك الشرائح كامل نسيو نديرو لهم شويه زعتره. هادو نخلوهم هنا دو كوتي. هادوما راح نديرو لهم شويه فلفل اسود، ملعقه صغيره. راح ندير لهم شويه سكنجبير، ندير لهم شويه فلفل اسود. راح ندير لهم شويه عكري. نخليهم على جانب هذوك لي زيبيس، مازال نسحقوهم. ونتبلهم بشويه تاع الملح. ندير لهم شويه ملح. راح نسيي ندخلهم كامل في بعضهم هذاك لي زيبيس وهذوك. نتاكد بلي فيهم كامل هذيك التتبيله. نمسح يدي فقط. ومن جهه اخرى عندي هنايا امول يدخل تاع غاطا يدخل للفور. راح ندير فيه ان ريسيبيون. هنايا نحكم ان ريسيبيون، نخليه هنا دو كوتي. نقول لكم واش راح ندير في هذاك المول. راح نخدم صلصه تاع طماطم. راح نحكم ملعقه كبيره تاع طماطم مصبره. راح نحلها بشويه تاع الماء، نضيف لها قبل ملعقه صغيره تاع توم. ملعقه صغيره تاع توم.
راح نحلها بشويه تاع الماء. نضيف الماء، راح نضيف الملح، راح نضيف قرصه تاع سكر باش نقتلوا لاسيديتي هذيك تاع الطماطم. راح نديرو شويه زعتره. قلت لكم راح نسحقوا هذوك الاعشاب، يعني هذوك لي زيبيس. راح نضيف شويه في سكنجبير وشويه فلفل كحل. يعني راح نديروها على شكل صلصه درسه، يعني اللي يحبها حاره يدير الحار. راح نضيف العكري باش تجينا حميمه. حنخلطها ونحلها. عفوا. تحصلوا على صلصه هذيك. حنفرغوها هنايا في المول هذا تاع الكراتا. نفرشوها كامل هكذا. حنزيد نشلل هذا البول ونرمي هذاك الماء لداخل. راح نخلوها على جانب هنايا. نعاودو نولو لهداك الدجاج ديالنا. فوالا، نولو لهداك الدجاج ديالنا. راح نحكم شريحه، نستعين بالملعقه. راح نحكم شريحه وحده هايليك، نحطها هكذايا وندير فيها شويه هدايا هذيك الكريمه اللي خدمناها. نفرشوها كامل هكذا ونروليوها. بهذا الشكل. حنا حنحطوها في المول تاع الغاتا بالطول. حنحطوها بالطول هكذا، يعني دوك نوريكم. حنحطوها هكذا هكا بالطول. حنستفوهم هكذا. راح نزيد نشكل معكم وحده. ندني لكم شويه هذا باش تقدروا تشوفوا معايا مليح. راح نزيد نحكم شريحه واحده اخرى، نزيد نديرها بنفس الطريقه. نروليها بهذه الطريقه. نرولي ونستفوها هنايا. انا كيما نديرهم نستفهم كامل ونرجع لكم. هذوك اللي قعدوا لنا، هذوك لي بتي مورسون اللي قلت لكم يقعدوا لكم، راح ندير لهم هذيك لا ماريناد اللي قعدت لنا. فوالا، باش ياخذوا نفس المذاق اللي خدا هذاك الدجاج الاول. راح نجيب هذاك هنا بعد ما كنت شكلتهم كامل عندك. راح ندير هذوك هنايا تيكيب هذوك. فوالا، يعني بعد ما نشكلوهم كامل هكا كيما راكم تشوفوا فيهم. هاي ديك راح نضيف لها ملعقه كبيره تاع زيت زيتون قبل ما ندخلها للفرن. فوالا، نديرها هكذا من الفوق. يعني انا هاد الملعقه صغيره شويه. فوالا، بعد ما ضفت لها ديك الزيت زيتون راح نغطيها في بابي كويسون فيلم اليمونتير ونخليها طيب. كي طيب راح نحي هذاك لي دو بابي وندردر عليها شويه فرomاج من الفوق ونخليها يعني تتحمر وتجمر من الفوق وياخذ لون هذاك الفرomاج غابي.
انا نخليها طيب ونرجع لكم فيما بعد ان شاء الله تشوفوها معايا واجده في طبق تقديم. الى الملتقى حبيباتي. بعد ما ضفت لها ديك الزيت زيتون راح نغطيها في بابي كويسون فيلم اليمونتير ونخليها طيب. كي طيب راح نحي هذاك لي دو بابي وندردر عليها شويه فرomاج من الفوق ونخليها يعني تتحمر وتجمر من الفوق وياخذ لون هذاك الفرomاج غابي. انا نخليها طيب ونرجع لكم فيما بعد ان شاء الله تشوفوها معايا واجده في طبق تقديم. الى الملتقى حبيباتي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. انا رجعت لكم ورجعت مع الطبق تاعي يعني الشباب والزين يعني ما شاء الله عليه. يعني بعد ما خليته يعني بعد ما خليته طاب تخلو طياب حيت عليه دوك لي بابي جمرته دردرت عليه شويه فرomاج غابي من الفوق حتى تجمرت هذيك لاصوص ودا خدا اللون هذاك تاع الفرomاج فوالا. وزدت كي طاب كامل حطيته في طبق تقديم درت شويه زيتون ايفيلي من الفوق للزينه. انا حبيت نقرب لكم باش تشوفوا هذاك يعني ديك الماغيناد اللي درتها من الداخل. شوفوا يعني جات ما شاء الله. شوفوا يعني يبان اللون تاعها الداخل. شوفوا تجي بزاف شباب يعني صدقوني ان شاء الله تجربوها وتعجبكم هذه الوصفه يعني وتكتشفوها في ايام المقبله ان شاء الله في شهر رمضان. يعني دعموا القناه باش نزيدو تجيب لكم بزاف وصفات ان شاء الله ناجحه واقتصاديه وماشي مكلفه يعني تقدر عليها كل مبتدئه وكل امراه في ربة منزل. دعموني بلي بارطاج بلي زابون بلي جيم بلي كومونتير يعني باش نزيد نفرحكم ان شاء الله في الايام المقبله. ان شاء الله عجبتكم تابعوني. الى الملتقى ان شاء الله. مع السلامه.